بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اليوم غادي نهضروا على لي ترانسميتور. دونك المرة اللي فاتت هضرنا شوية على لي كابتور، هضرت عليهم دون فاسون جينيرال، وكنت عارف بلي في هاد لابارتي نتاع لي ترانسميتور غادي نهضر على كل واحد، كل كابتور في لوطوموبيل بوحدو. دونك سي بور سا هضرت اون جينيرال على لي كابتور، وهنا غادي نديطايو. دونك ان ترانسميتور هو المترجم. دونك كيجي ما بين في لا شين داكيزيسيون، كيجي ما بين لو كابتور او لو كالكولاتور. يعني ان كابتور قلنا il convertit une grandeur physique une grandeur électrique، وخص هذيك لا grandeur électrique يعطيها لو كالكولاتور. دونك لو كالكولاتور ما راش عارف ديك لا grandeur électrique شحال كتساوي بالنسبه لا غروندور فيزيك. مثلا انا عطيت الكالكولاتور نتاعي 2 فولت باغ اكزومبل، الكالكولاتور هذيك 2 فولت ما عرفهاش واش هي 20 دوغري، واش هي 30 دوغري، واش هي 40 دوغري، واش هي 50 دوغري. دونك بويسك ما عرفهاش، خصني نفهمها لو كالكولاتور. كيفاش غادي نفهمها لو كالكولاتور هذيك؟ كنفهمها له بهاد لي ترانسميتور هادو. دونك هاد لي ترانسميتور هو عباره عن ان سيركوي الكترونيك اللي كيكون كومباتيبل مع كل كابتور و لو ترانسميتور اللي غادي نديرو له، وكل كابتور ولا بريسيزيون نتاع لا ترانسميسيون اللي باغيها. مثلا كابتور دو بريسيون لا بريسيزيون نتاعو كتكون كبيره، كنحتاج بريسيزيون كبيره، كنستعمل واحد لو ترانسميتور سبيسيال. بالنسبه مثلا كابتور دو تمبيراتور ما عندي ما ندير بلا بريسيزيون، يعني ماشي ما عندي ما ندير بلا بريسيزيون، ما بغيتش ديك لا بريسيزيون تاع 0 مثلا الا كان الموتور حامي ب 80 ولا 81 دوغري ماشي هذا هو المشكل، مثلا 80 ولا 81 ماشي مشكل، ولكن في لا بريسيون 1 بار ولا 2 بار راه مشكل. دونك سي بور سا كتلقى لا بريسيزيون هي اللي كتفرض عليا لو ترانسميتور اديكوا لو سيستيم تاعي. مثلا لو كابتور دو تمبيراتور دو ريفخواديسمون في لي فييكول اوتوموبيل هو عباره عن سي تي ان، كوفيسيون دو تمبيراتور نيجاتيف. دونك كطلع على لا تمبيراتور كتهبط لا ريزيستونس، والعكس الا طلعت لا ريزيستونس بالنسبه ليا هبطت لا تمبيراتور. ولكن كيفاش حنا بحال مثلا اللي شاف الكابتور دو تمبيراتور كيفاش داير، راه فيه جوج خيطان، اون ريزيستونس فيها جوج خيطان. خصني كيفاش نوصل لك المعلومه لو كالكولاتور. عندي دو تيب، عندي نخدم بهذا لو تيب اللي راه هنايا في لو شيما اغوش اللي راه عندي هنايا، اللي هو سكون نابيل لو كورون فيكس. دونك جو فيكس لو كورون. عندي لو كابتور دو تمبيراتور نتاعي هنايا، مي كنفاريي لا ريزيستونس، كنفاريي لا طونسيون. وهنا هذا من هذه النقطه هذه كنمشي لو كالكولاتور، ما رانيش داير الكالكولاتور هنا في الشيما. دونك هنا لعبت بالكورون. هنا القاعده الوحيده اللي عندي هي لا لوادوم. ان كورون نتاع 1 ملي امبير هو اللي فيكسيت ان كورون نتاع 1 ملي امبير اللي كندخل به هنايا. من كنفاريي هاد لا ريزيستونس لا لوادوم U égale RI. دونك I عندي فيكس 1 ملي امبير، je change la valeur تاع la résistance، donc je change la valeur نتاع la tension. و après عندي القاعده نتاع لو كابتور نتاعي، ليكواسيون ديتالوناج اللي كتسمى ليكواسيون ديتالوناج. كنعطيها للكالكولاتور ديك ليكواسيون ديتالوناج. الكالكولاتور يعرف مثلا 1 فولت مثلا 10 دوغري، 2 فولت 20 دوغري، 3 فولت 30 دوغري مثلا. انا غير كنعطي مثال. من بعد لا فيديو الجايه غادي نشرح كيفاش فريمون لا تاين بلا فالور تاع لا طونسيون شحال كتساوي بالنسبه لا تمبيراتور عند لو كالكولاتور. دونك هنا مثلا غادي نلونسي لا سيمولاسيون باش نشوفوا هادي. دونك هنا كيلكو سوا ديما عندي 1 ملي امبير. انا لو سيركوي اللي كيعطيني هاد 1 ملي امبير هو هذا سي ان كومبوزون اللي سميتو ال ام 334. لا سبيسياليتي نتاعو انني نعطيه اون طونسيون 5 فولت، وكاين برونشيه في هذا البرونشمون هذا وندير معاه ان بوتونسيومتر نتاع 100 اوم هنايا، كنريقل 1 ملي امبير بالضبط. بحال مثلا راه لو كنلعب مع هذا راني كنزيد، انا بغيت 1 ملي امبير دونك هوت هذا وريقلت 1 ملي امبير تاعي. دونك توجور عندي 1 ملي امبير. لو كابتور نتاعي هو هذا، دونك لا بارتي كابتور جايه من هنا، وهذا الشيء هذا كيكون هذا لو بتي سيركوي كيكون داخل في لا كارت الكترونيك نتاع لو كالكولاتور. دونك مثلا الى فارييت كنفاريي لا طونسيون،
بحال مثلا هنايا راني كنسخن في الموتور نتاعي، دونك الموتور تاعي سخون بزاف دونك 5 فولت. الموتور نتاعي بارد بزاف غادي تكون 0 فولت. اون فيرا غادي نشوفو. فوالا دونك هذا لو ترانسميتور، لو تيب دو ترانسميتور الاول. او عندنا سكون ابل ترانسميتور ا ديفيزور دو تونسيون. ديما عندي لو كابتور دو تمبيراتور نتاعي اللي فيه جوج خيطان. كيفاش كندير باش كنخدم له لو ترانسميتور نتاعو؟ لداخل في لو كالكولاتور كندير اون ريزيستانس فيكس تاع 1 كيلو اوم باغ اكزومبل. هذيك لا ريزيستانس فيكس اللي اليمونتي ا 5 فولت entre 5 فولت et la masse. وحنا كيما كنشوفوها هما عندي غير جوج خيطان في لو كابتور دو تمبيراتور نتاعي. دونك هنا من كنفاريي لا طونسيون، من كنفاريي لا ريزيستانس، جو فاري اوسي لا طونسيون كيما في لو ترانسميتور اللي فات. غير واش هي لو ترانسميتور اللي فات كانت عندي ان كورون فيكس، ودروك عندي سكون ابل لو ديفيزور دو طونسيون. القاعده نتاع لو ديفيزور دو طونسيون هي هذه اللي راكم شايفينها في الصوره دروك. دونك مثلا هاد لا طونسيون هذه اللي عندي واش كتساوي؟ كتساوي لا طونسيون توتال فوا ار لي نتاع لو كابتور، لا ريزيستانس تاع لو كابتور ار على R1 sur R capteur. R1 مثلا هي اللي راها فيكس في لو كالكولاتور، و R capteur هي اللي راني كنفاري فيها انا. الا ما درتش هاد لي دو تيب دو ترانسميتور، ومثلا يجي شي واحد يقول غادي ديريكتومون كابتور نتاعي دو تمبيراتور فيه جوج خيطان غادي نعطيه 5 فولت مثلا، ما عندكش كيفاش تريكوبيري لو سينيال نتاعك. ما عندكش لان عندك غادي يكون عندك اون طونسيون فيكس 5 فولت وانت باغي تخرج لا فالور نتاعك طونسيون امبوسيبل. دونك في هذه الحاله هذه ما خدامه لكش هذه المساله هذه، غادي تكون بحال اللي نقولوا ستاغني، ما عندك والو، ما عندكش ما tu peux pas voir la variation de température في الاخر. كاين d'autres transmetteurs اللي نقدروا نخدموه مع ان كابتور دو température، ولكن ça dépend la précision de la température اللي باغيها. مثلا واحد الفور اللي كندوبو فيه جو سي با الذهب مثلا، راه واحد الحاجه مثلا الفور اللي كنصاوبو به لي ميكرو بروسيسور نتاع لي بيسي، لان داخل في الميكرو بروسيسور اون سي بيان كو عندنا لور الذهب. تخيل معايا هذاك باش كنفابريكيو كندخلوه في واحد لي فور في الران، وانا خصني بغيت نعطيه اون تمبيراتور نتاع 540 دوغري، يعني الكابتور اللي خصني نخدمو لا بريسيزيون نتاعو خصو يعطيني 540 دوغري، يعبر لي 540 دوغري باش تكون عندي لا ريغولاسيون دو تمبيراتور كوريكت. ابري في الفيكول اوتوموبيل كيما قلت لكم قبيلات 80 ولا 82 دوغري، يعني 82 83 سي با لو بروبليم. البروبليم تاعي انا ما خصنيش مثلا بلاصه 80 تكون عندي 90 هنا وي، ولكن في هاد لي دو تيب نتاع لي ترانسميتور صافا عندي لا توليرونس ديرور نتاعي بين 1 ما توصلش 1 دوغري، نو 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 امبوسيبل توصل 1 دوغري في هاد لي ترانسميتور هاد. دونك cette فيديو كملت. دونك على بروشين فيديو ان شاء الله وغادي نشوفوا لو نشوفوا ليكواسيون دو ديتالوناج، وي ليكواسيون ديتالوناج نتاع لو كابتور سي تي ان نتاعنا في لا بروشين فيديو ان شاء الله.